السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بألف خير. المهم نكمل لكم. انا دابا طرقني راجلي باش نمشيو نقضيو شي غرضات. المهم بعدا السلام عليكم. بدا لكم الفلوق من هنايا. كدايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بألف خير. قلت لكم طرقني دابا راجلي في الدار باش نمشيو نقضيو شي اغراض. وفي نفس الوقت نمشيو عند واحد على حساب البلاكار ديال بيت النعاس خصنا نقادو. بغينا نعاودو نفصلو هذا حيت المهم ماشي ما مقادش نهائيا. صافي. وفي نفس الوقت نجاوبكم على السؤال اللي طرح ليا مريم: واش ولفتي لوروب ولا مبغاش نمشي لداركم؟ واش حماده قالت عليا مريم واش مازال انت غادي تمشي للدار؟ انا نقول لكم هي نورمالمون كنت غنمشي للدار زعما هاد الايام هادو، ولكن بابا غادي يجي يا اما غدا ولا بعد غدا. وقلت نتسناه زعما حتى يشوف نوح وهذا، خصوصا انه مازال ما شافوش لا هو لا خويا، فغادي نتسناهم حتى يجيو ونجلس معاهم واحد شويه. عاد ديك الساعه نمشي زعما بخطره. خصوصا انا بابا ندوز منا ولا فين هذا فين حتى الطوموبيل وحنا معكم. شكرا. هما اللي كاينين. اشنو كيتسمى هذا؟ فيه الريفيرونس اللي فيه. لا شنو كتسمى هاد لا ماتيير؟ ام دي اف. هما في جميع الالوان. انا اختاريت هاد اللون هذا. المهم هانتوما جينا عند افالو. المهم راه لقيت هنايا واحد المتتبعه هي اللي كاينه خدامه هنايا سميتها سكينه. ها هي النمره ديالهم كاينين في المسيره وحده نيت ماما فين كاينين. عندهم كيصيبوا لي بلاكار، كيصيبوا الشراجم، الكوزينات. من هنا كاينين ها هي كيصيبوا الريدويات حتى هما. المهم كلشي كيصيبوه. وكيصيبوا حتى الشراجم ديال لينوكس وداكشي. الكويزين مودرن. الكويزين حتى هما. المهم والبيبان اي حاجه محتاجينها. المهم غتصاوبي مع البنات اللي جاو ياك. ضروري. زعما نخاف. المهم راه حتى هي كتفرج قولي لها راه حتى حنا كنتفرجوا بحالك. شكرا بزاف. المهم حتى تشوفوا ان شاء الله، حتى تشوفوا النتيجه ملي صيبوه ونوريكم ان شاء الله. النمره جيرونا النمره ديالي غيكون حسن، يعني النمره الواتساب ديالي غتكون حسن صافي. المهم غادي نخلي لكم النمره ديال سكينه في التحت في صندوق الوصف، وغادي نكتبها لكم حتى هنايا باش هكذايا تاخذوها. اللي بغات تهضر مع نيشان هي غدير لكم لا غميس. انا احسن. هي احسن. صافي غادي نخلي لكم المرتب. دابا صافي حنا غادي نمشيو نجيبو عيسى من المدرسه. دينا معنا السيد حتى عبر لينا البلاكار وكلشي، حيت المشكل دابا ديال البلاكار اللي كان عندنا هو انه قسمناه عشوائي ياك، وما بقاش عجبنا ديك التقسيمه. وعاد البيبان منين متى وحنا مكوموندين عليهم عند النجار، حيت كان عندنا الكادر ديال النجار وكلشي ديال النجار، وكنا مكوموندين عندهم عند النجار وخسرهم لينا وعاوتاني رجعناهم. المهم بقينا غاديين هكاك وفي الاخر ما صافي سمحنا فيهم مره. فقلت صافي ما بقيت كاع مازال باغا شي حاجه سميتها تنجرت كاع نهائيا. اللهم ندير لاب دي اف خير ليا من كلشي، وكلشي اصلا ولا كيديروه حتى في الديكور زوين، يعني ما كيتنفخ ما حتى حاجه. صافي. دابا دينا معنا السيد حتى شد العبار عاودنا حطيناه، ودابا غادي نمشيو نجيبو عيسى ان شاء الله من المدرسه ونتلاقاو من بعد. عرفتي دابا الموت ديال الصاد. الفلوق اللي فات قلت لكم كاين الموت ديال البرد واليوم كاين الموت ديال الصاد ديال بصح. عرفتي واحد الشوم خطير جدا. يلا نتلاقاو من بعد. انا رجعت للدار ولبست بيجامتي بما قالت لي ماما سيري تسخري نتسخر انا وامين. عيسى فين غادي تما؟ غنمشي دابا انا وامين وعيسى نمشيو نسخرو ونتلاقاو. اهلا
نلبسو هاد الصيف هذا، واخا مكنحملوش ولكن المهم لبستو. مع هو اللي جاي ليا مع الجلابه. غادي نمشي دابا لعند هدى توتا باي توتا. غادي نمشيو عندها حيت دايره اسبوع، ما دايرش شي اسبوع، دايره غير هكذا زعما جماعه صحاباتها والناس اللي عندها هنايا قراب. دايره رفيسه على ما اظن. المهم ما كانتش جات اصلا مازال ما طليت عليها، هي براسها مازال ما طلت عليا، يعني وحده ما قالت الاخرى على السلامه، غير باغ تليفون وصافي. حيت الوقت انايا فاش درت اسبوع هي ولدات، يعني نهار انايا فاش درت اسبوع هي ولدات، وانايا فاش ولدت ما كانتش هي، انايا كانت مسافره. صافي وعيطات ليا باش نمشي، يعني هذه فرصه باش نقول على سلامتك وتقولي على سلامتي. المهم غادي نمشي عندها دابا. نطرق ولو معايا شي حاجه ناخذ لها شي كادو ولا شي حاجه، حيت مازال ما خديت الصراحه حتى حاجه. وصافي هادشي اللي كاين. يلا نتلاقاو من بعد. انا دابا خرجت من عند هدى، مشيت المهم درت الصواب، حطيت لينا الرفيسه، ضقت فيها واحد شويه بما جا راجلي، ما نقدرش مازال نزيد نتعطل، خليت مازال البنات تما، البنات كاملين كاينين. غادي نمشي دابا للدار، راكم عارفين. نكمل لكم الهضره. قلت لكم صافي جيت باش غادي نرجع للدار، راكم عارفين يعني البيبي ما يمكنش ليا نخليه بزاف. دوزت معاهم تقريبا شحال ساعه ونص، ياك ساعه ونص. دابا هي ناس مشى جاب عيسى من المدرسه وطرقني، دابا هادي 5:30 وصافي. المهم درنا الصواب. هادي اهم حاجه. دابا غادي نمشي للدار ونديرو كاس كروت ان شاء الله، ونشوفوا اذا كان ما يدار غادي نوري لكم بطبيعه الحال. من زوايا ياسين عيسى عندك راه غير عندك. قصر دير لها هكا، دير لها هكا، ما تخافش ما تخافش. سيدي لك انت ما تخافش. ناني ماذا بابا ياسين؟ ما تخافش، ما تخافش كاين شاشة. ايوا عيسى اش بغيتي؟ اي انا غادي نشارك معكم واحد لاكوموند اللي كوموندتها عند شوب باي نانو. كتجيب كاع داكشي ديال ايكيا. الناس اللي المهم حنايا ما عندناش ايكيا هنايا، راكم عارفين كاينه ايكيا وحده جهه كازا. حنايا باقي المدن ما فيهمش، فكيكون عندهم دي زارتيكل زوينين الصراحه وما كنلقاوهمش. هاد السيده هادي شنو كدير؟ كتجيب لكم لي زارتيكل، كتزيد عليكم شويه ديال لا مارج، زعما ماشي شي حاجه، هي كتوصلوا لكم في جميع المدن. زعما خديت عندها هو هاد القرعه د العسل هادي اللي كتجي بحال هكا ديال الزاج، وعندها هادو المهم عسل الماء كلشي. هادو كيهزو اطرو، خديت عندها جوج زوينين. خديت عندها هادو اخرين ديال الصابون ولا اي حاجه، نتوما خديت فيهم جوج. خديت عندها هذا الصراحه خصني نزيد واحد اخر، حيت ما توقعتوش يكون بحال هكا، راه ثقيل وصحيح، ما توقعتوش زعما يكون بحال هكا. كان كيتحابني انه دوك الزاج ديالهم رقيق، ولكن لا الزاج ديالو غليظ وثقيل، زوينين بزاف. وخديت هادي راه غادي تكون كتبان لكم بزاف. ما بين لي زارتيكل اللي مشهورين في ايكيا. صافي يلا صافي، وما ديرش لي بيتيز باقي. اش دير هاد البلاطو هذا، وهاد بورت سيرفيت مازال ما ركبتها مزيان. صافي واخا هادي مازال ما ركبتها مزيان. كتعلقوها هكا دائما مورا البلاكار اولا في اي بلاصه عندكم، كديروا فيها لي برودوي اولا هكذا ديال لي برودوي ديال التنظيف، المهم اي حاجه. صراحه زوينه وبراتيك. ها هي كنت محتاجه، خصني نديرها من مورا البلاكار في الكوزينه. وعاد هادي حتى هي اللي
محتاجاها بزاف، بنت لي ولد هذه حتى يجيبها ليا. كتجي بحال هكا، كتعلق يعني من مورا الباب اولا في البلاكار ديالكم ولا اي حاجه، وكديروا فيها كتستفوا فيها لي كوش. انا عندي مشكل ديال لي كوش كنبدا نحطهم في البلاكار، ولكن هذه زوينه بانت لي براتيك، يعني كتحطي لي كوش هكا حتى كتعمريها وكتبقاي تجبدي، زوينه بزاف. واخر حاجه هي هذه، كتعلقيها حتى في البلاكار، سواء كديري لها دوك الفيسات اولا كديري لها هذا السكوتش هذا دوبل فاس من الفوق ومن تحت. هذه لاش كتصلح كديروا فيها البلاستيكات هكذايا ديال الزبل حاشاكم، وكبدا يتجبديهم من هنايا. حتى هذه بغيت نعلقها من مورا البلاكار الصراحه، بحال هادشي زوين هذا. انا الصراحه لي بلاستيك ديال لابوبيل كنبقى نحطهم في المجوره، والمهم داكشي عندي مجلوق هكا، بدا نجمعوهم في هذه وصافي. هادشي اللي خديت عندها. المهم بالنسبه للناس اللي مهتمين كيف قلت لكم غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها ياك، وغادي المهم هاد السيده هادي البنات غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها في صندوق الوصف، ونخلي لكم المهم انستغرام مولي عندها غنخلي لكم في صندوق الوصف. اللي كانت مهتمه بشي حاجه راه كتجيب اي حاجه طاحت لكم على البال في ايكيا. انا وصلت على واحد الطبله ان شاء الله مازال ما وصلتني. المهم دخلوا عندها الانستغرام ديالها، ساكنه حدايا في الهدى فين كاينه، وكتكلف لكم بكاع لي زارتيكل ديال ايكيا كتجيبهم لكم. وكيف قلت لكم هذا الشيء راه الاثمنه ديالهم زعما الاصليين كتزيد عليهم واحد شويه اللي كتزيد، يعني غير شويه ديال لا مارج ديال الربح ديالها وصافي. هادشي اللي كاين. يلا نتلاقاو من بعد. المهم هادشي اللي كاين. انا هنايا الفلوق غادي نسدو هنايا. بالحق غادي ندير لكم لا بارتي ديال الورقه البصله اللي كانت شات، يعني كنت درت لكم المالحه، دابا غادي نحط لكم لا بارتي الثانيه ديال الحلوه باش هكذا نديرها في هذا الفلوق هذا، يعني بلا ما نحط لكم في فيديو بوحديتها وصافي. تهلاو لي في راسكم. وحنا في سلسله الشياطه. سلسله الشياطه يعني اي حاجه جاطت. هنايا كاينه القرعه الحمراء هادي، ها هي القرعه الحمراء، ها هي ياك. هي البنات. احنا درنا شويه ديال القرنفل ها هو هنا، نحاولوا نحيدوه في الاخر. شويه البيدينه هي هادي، وغنديروا سكينجبير. غادينا هي هادي. غنديروا شويه سكينجبير، البوطه مشعوله ياك، شويه الزبده ومليحه وقيمه. كثرت الملحه الله اعلم. لا هي هذيك جمال الحلاوه. نقص شويه من التفاح صافي. ها هي قصه التفاح صافي. سكينجبير بودره. ها هو هذا. ها وين مساعده الكسوله ماشي. لا تبارك الله عليها. انا هي المساعده الكسوله حتى كتصور. وي ها هذه بغات توصل مازال المليون. عندها الافكار زعما حيت ماما كتحط الفيديوهات يوميا تحط مره في العام. قصتني خاصك تخدمي. بالنسبه للعفه غندير هي شي شويه هكا، هي شي شويه ماشي بزاف. لا ماشي بزاف، شويه وصافي. مليحه. سكينجبير. علاش ما درتش القرفه باش ما تخسريش اللون ديالها. قرنفل بديانه وصافي. هي قابليها اختي عائشه. دابا العافيه خصها تكون مهيله وسدوه عليها باش طيب، حيتاش القرعه كتاخذ شويه الوقت باش طيب. شويه نتوما شفتوش سدينا عليها، نخليوها بشويه ليها. هنا كاين التفاح مقطع طريفات بقشورو وشويه ديال القرفه، ودابا كتحكي عليه ماما شويه ديال الليمون. الحكاكه هكذا رقيقه. هذه ديك الماركه اللي ما كطيبش دغيا ديال القرعه. الصفراء كطيب دغيا، الحمراء ما كطيبش دغيا. انا كنجيب ديك الصفراء عرفتيها، هي من نوع الحمراء ولكن ديك الصفيره عرفتيها. عرفت هذيك اللي كنستعمل. دابا خليها طيب شويه. ها شويه. المهم المقله كما هي. اش قصتي؟ عطيو العيسى شباب. يلا بداي. انا في نفس المقله درت الزبده ياك، وغادي نديرو داك التفاح. التفاح فيه الليمون والقرفه. ماشي الليمون، شرب الليمون والقرفه. بالشهر. انا زدتي لي امل وضروري اللي ما عندوش امل ضروري غادي يفطر غيضيعوه الزيت. المهم بات لها الملحه امل بقات في التفصيل ودارت هنايا على هي بقات هي الطرمه.
المهم اللي ما عندوش املو ماشي ضروري ديروا املو. كاع كل لوز مهرمش ديروه. عمرني ما شفت املو في شي وصفه. كيجي زوين املو. ولكن الا كاين بحال بعض المره كيبرد ما كيبقاش ديال المغرب الطبيخ كيف ما المقله. والله طلعت ريحه املو. ريحه اللوز مهرمش ولا التفاح كيجي معاه اللوز. صافي دابا نخليو حتى واحد يطيب. نشوفوا القرعه فين هي. ها هي القريه ها هي. مازال نحيدو لنا داك القرنفل وداكشي اللي فيها. نحيدو معها. دابا ويد اللي عندكم غير التفاح ديروها غير التفاح الاجاص اللي كان. عصروا ليه الحمض. باش يبقى شاد شويه الحموضيه وشاد اللون ديالو. هذا حتى هو غادي ديريه في المقله. حتى هو غندير ليه حتى هو شي شويه ديال عند خمسه. انايا رازت شويه الملحه راه نسات ما قلتها لكم. انايا في نفس المقله فاش حيدنا التفاح درت الزبده ودرت شويه سكينجبير هنا خضر. شويه ديال السكنجبير خضر محكوك. المهم راه الطاوره ما سناهاش داكشي اللي جات هكا مرونه. هاد 2 معالق ديال السكينجبير ديال السكر كلاصي 2 معالق سكر كلاصي وبوعويد اجاص كلش شنو كيقول لي النقاط ياك. نكتفوا غير بحاجه وحده وديري لي قرفه. لا لا عارفه غنديروها باش المذاقات مختلفه. دابا سكينجبير خضر قرفه خليناها فوق. واش هادو غديري كل وحده شنو فيها؟ ندير ثلاثه كمشكيل بحال كل يختار شنو بغا ياكل. اللي بغات على القرعه اللي بغات على البويض بغات التفاح. الا ما عندكمش بزاف حيت غير شويه ديروا غير تفاحه وبويض وخلطوهم الغرض. دابا حنا غير لقينا كاين اللي دار والورقه تبارك الله كاينه. صافي غادي نخليوها طيب حتى هي على خاطرها. ها هو صافي طابت ياك. هذا كيبان اصلا البعويد دغيا كيطيب صافي. شتي يلا يبرد دابا شويه. هنايا الورقه الاخرى زدت مع شويه القرفه. ايوا والزيت مع الزبده. نكملها كلشي بارك صافي القياس مليحه. غندير مليحه مليحه. وقيلا نكمل ديك الزبده. جاتك ناشفه. يلا سير كتبغي هي الزبده. سير هي هذيك اللي غتجي. والملحه درتو الملحه. الحلو كيبغي المالح هانتوما دابا غادي تعمروهم بثلاثه ديال هذا القرعه التفاح وبوعويد. وقالت لكم تقدروا تعمروا بهم المسمن ياك ويدخلوهم الفران. ويجيو غزالين. تبارك الله على فنانة عائشة. الشاف عيشه. يقولوا لي عاوتاني علاش تقولي لي الشاف اش قاريه؟ شاف عيشة تبارك الله عليها. بخرامة وهيبة مبتدئة. ابوناو عندها مبتدئة وصافي. عندنا القول جديد الوصفات. ماما غتبدا تحط لكم الوصفات جداد في القناه ديالها. القناه ديالها في صندوق الوصف. ياخذوا الموظفين ياك. غادي دير لي نسيت والله الا مزيان فاش فكرتيني. غادي دير لكم وصفات ماما. غادي دير لكم وصفات القناه ديالها ديال يعني ديال الزربه ديال الموظفات وداك الشيء. وحتى المهم زربانين باغيين يطيبوا شي غدا ولا شي عشاء بالزربه راه غادي تلقاو ان شاء الله. غادي بقى تحطوهم ان شاء الله.
يلا شجعوها باش تدخل، راه معكازة. عينا ما نحصروا. اعجاز وحده على القناه يا ماما. خليني عليك. الا كنصور كيجيني بحال الا كنعطل على ما الشعر. عنديش الوقت هكاك، ما عندهاش الوقت. شجعوها الا تابونيتو درتو جيم راه غادي تزعم وتحط لكم شي ماما واخا تقولي لها ما عرفت شنو نقول لها ماما نوضي صوري ناري ما فياش. قلت لك انا قلت داكشي قالت لي فيه العيا نهار مشينا نشوفوا العطريه. لا تسمع. المهم وحدين غيعمروهم بالتفاح، وحدين غيعمروهم بالقرعه الحمراء، وحدين غادي يعمروهم بوعويد. انتي تكلفي كلها تكلف وشغل اختي. ها هي خديجه غتكلف معكم. هنا كاينين 3. ها انتي اختي غيكونوا ثلاثه ها 3 لا هما 3 اخرين. لا خليها هي، لا نديرو غير 3. ها صافي خليها هذوك يرحمهم باش نبقى لنا باش نغطيو حتى تشد لينا شي حاجه. صافي غاتشوف باش ها ديري هي 3 بوعويد، كل يعمر 3 ديالو. خديجه 3 بوعويد. المهم راه جرت ماما كاينه معاها غادي نخدموها حتى هي. يلا كلشي يخدم يلا. يلا سيرفيس. مالك درتي عندنا الشاف ديالنا. يلا وي شاف. اوكي شاف. انا شوفي انا غير انا باترونه دابا هاد الساعه. انا باترونه انا كنصور. الشاف ديالنا يلا انا اللي علمتكم هذا الشيء كامل الله يخليكم. ودابا نتوما كطبقوا. دغيا واقفين قبيله على العافيه واقفين دغيا. شوفوا المبتدئه هند. رانا هي الشاف. انا اللي لا راه انا اللي علمت هند. وهي اللي علمت. صيفط تاخذ واحد شي اوديو وتقولي ما هادو هاتي راه البنات باش نقول لكم هاد القضيه البارح كنقولها قولوا لي شنو كنقولوا لها زعما قولوا لي شنو نوجدوا شنو نمشيو نتقداو وكتعطينا داكشي قالت لنا جيبوها شويه من هادي شويه من هادي دابا ندير داكشي شويه اللي كاين في الدار اللي قلت لها شوفي الله يعطيك الخير عطيني داكشي بالتفصيل ماما شنو خصني نجيب من الحانوت. ما عندوش نوع شويه. اختي انت راه مولفه حنايا راه مبتدئات. لا انت عندك ما تقولي ما ودي. لا انا كنتعلم. كنتي تبارك الله عليك انت كتحطي داكشي زوين. قولي عندك شي جنرال مقلي؟ شنو هو عندكم شي جنرال مقلي في الدار؟ داك ديال داك النهار مقلي هو نخوي شويه هنا 30 نجيب. انا غادي دير عليهم الزنجلان مقليه. الا عندكم لوز مهرمش ديروه. انا غير كاين اللوز فيلي. لا داك فيلي ما كيكونش مهرمش راه كتجي زوين مع ايوا غنردو عليهم هادو. دابا هادو القرعه والزنجلان هادو تفاح واملو. ماما درت ديال التفاح كتار وهادو ماما راه ما تخدمش باش نغداو. ماما كاش دارت قلت لها حبسي ديري غير 3 مش عينيها كبيره. ها هما البسطيلات غزالين بزاف زوينين. التفاح والقرعه التفاح والقرعه وبوعويد. تبارك الله عليك هند. الله يبارك فيك وارتي بنين تاعك. هند مضروب على هاتي. انت كيحمقني ما شاء الله. ابونا عندها نديرو لها جيب لها اتاي. ماما ندير لكم اتاي زوينين هادو غزالين حتى تبارك الله عليك. حتى وراحتك حنا كلينا رخيصه كتطلع رخيصه. كلينا قطع ماما. لا هاي هذه اش غنعطيك؟ كولي هذه القرعه تحتي فيها القرعه ماشي ديالك. ودوقي دابا باغا انا نعطيك عطي واحد الحليوه تما هكا ولدي. شنو بغيتي في كاس؟ ها هو سالا في كاس في كاس سيوم عيسى. بغيتي هذه؟ وي برافو عيسى برافو. يلا دوقي وردي على المشاهدين. ها هي المشاهدين. يلا قولوا لينا ما شفت دابا كنشوف في الكاميرا.
يلا كلوا فيها الشيف موحى. يلا جاتكم نقطوا لي عطوني النقاط. فراسك انا كانت شيف مو خايفه باش ما نكذبش عليك. عارف مع القرعه الحمراء ما عنديش بزاف تاع ملحه. لا واعره ما توقعت زي ما طلع بحال هكا. بلاتي تبرد وتشوفي بلاتي تبرد وتشوفي عرفتي كتبان بحال زوينه بحال المشماش ياك. بلاتي تبرد زوينه بزاف الله يعطيك شحال الصحه. غنحطوا ليها الشيف موحى حقيقة 10 على 10. يس برافو عطاتني 10 على 10. المهم لاعبين فيها زعما شاف موحى.